الله. مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو الجديد اللي ان شاء الله غادي نهضروا فيه على الاخطاء اللي كدار في الغساله ديال الملابس وبعض النصائح اللي ان شاء الله تطول في العمر ديال لا ماشين. اول حاجه لا ماشين باش كناخذوها ما كنحطوهاش في الدوش ولا شي بلاصه اللي فيها الميديتي. علاش؟ حيت كاينه ان كارت الكترونيك كتكون سوا القدام او اللور او لتحت، مع الوقت الا قاصه لا ميديتي كضرب هذيك لاكارت. وكلنا كنعرفوا لي بري ديال لي كارت شحال ندير، يعني لاكارت راه هي لا ماشين. ثاني حاجه اللي غادي نهضر عليها في هذا الفيديو هي بالنسبه لا ماشين فاش كناخذها ما كنحطهاش في الارض مباشره، ياك؟ علاش؟ حيت مع السياق اشنو كيوقع؟ هذاك الماء كيقيس ليا لا ماشين كيتكون فيها الصدى، كيبدا يتربى هذاك الصدى تكنز لا ماشين وكنلوح. الحل اشنو هو؟ الحل يا اما كندير ليها طبله ديال العود، ياك؟ وهذيك الطبله ديال العود ما يكونش عندها الرويد، ونحط فوق هنا لا ماشين ديالي. بزاف ديال الناس كيقول لك اسيدي لا الطبله انا كتجمع ليا الحشرات، كتجمع ليا هذه. هنا ويكون جاب لهم الحل. كاين هاد لي بات كيسموا لي بات ديال الفيبراسيون، الثمن تاعهم تقريبا شي 100 درهم، يعني خاص من الطبله، ياك؟ هاد لي بات كيفاش كيخدموا؟ الباس هما هادو تحتهم ربعه، هما اول حاجه كيحيدوا لي الفيبراسيون في الوقيته ديال العصير، وكيهزوا لي الطبله على الارض. كيفاش كنديروا؟ كنجي كنهز لا ماشين نزع شويه، هاي لا ماشين مهزوزه، فاهم؟ الحاجه الثانيه اللي غنهضروا عليها بالنسبه للناس اللي عندهم الكالكان، عندهم الماء في الكالكان، لا ريجون ديال الخريبكه اليوسفيه مثلا، يحاولوا يجنبوا الماكسيموم دي بروغرام اللي فيهم حراره كثيره، يعني يجنبوا البروغرام اللي فيهم حراره ما بين 60 حتى ل 95، الكوطون مثلا ولا كوطون بيبي، هادو يحاولوا يجنبوا. الحاجه الاخرى اللي غادي نهضروا عليها هي مثلا كيقول لك لا ماشين ما صلبناش ليه. لا ماشين مادام كتدخل الماء كدور كتعصر كتلوح الماء يعني راه خدامه ودات اللي عليها. في كيبقى المشكل كيبقى طريقه الاستعمال. اكبر خطا اللي الغالبيه كنديروه هي شنو هو؟ كنجي مثلا لا ماشين كنعمر الطومبور ديالها، سواء كانت 10 كيلو ولا 9 ولا 8 ولا 7 كيف ما بغا يكون هذوك الكيلويات، كنجي كنعمر لا ماشين. الا عمرت لا ماشين بالحوايج ما كيلقاوش فين يتفكوا وما كيتفركوش، وحتى الموتور ما كيدورش مزيان. لي نورم اللي كاينين في الكاتالوج واللي كيعطيهم المصنعين ديال الغسالات كيقول لك الحوايج في النص. علاش؟ الا تحط الحوايج في النص كيبقى النص الاخر كيبقى الماء وكيبقى الموتور كيدور مرتاح مزيان، الحوايج كيتفركوا مزيان وكيتعصروا مزيان. المساله الاخرى ثاني اللي كيتشكاو منها الناس يقول لك ان لا ماشين راه كتسرط لي الحوايج الرقاق، حتى قاصر ديال الدراري الصغار ولا شاور ولا. هنا كاينين عندك جوج حلول ولا غير حل واحد. شنو هو الحل؟ كاين هاد لي ساك كيتباعو، هاد لي ساك تا هما نيت منتوج ديال ويربو. بالنسبه لهاد البرودوي هادو انا ماشي كنديرهم اشهار، بالنسبه للانسان اللي بغاهم كيتصل بالسيرفيس ابري فون ديال ويربو اللي عنده في المدينه ديالو، بحال حنا مثلا لا ريجون ديال سطات بني بلاد، كيتصل بهم كيجيبوهم ليه حتى للدار، ما كيخلصش هو ليفريزون، كيخلص غير الفري ديال البرودوي. دابا هذا ديال 100 درهم غيجيبوا ليه حتى للدار 100 درهم. قلنا هاد لي ساك كاينين جوج ديال العبارات، كاين هاد العبار الكبير وكاين العبار الصغير. الصغير هو هذا، ها هو. كنجي مثلا هادو ما تفاصل كنتفك نديرهم هنايا كنسد صافي وكنحط كنخدم لا ماشين تحتي عادي، كنحطو مع سميتو مع الحوايج الموسخين اللي باغيين يوصل. الحاجه الاخرى اللي غادي نهضر عليها ان شاء الله في هذا الفيديو كما قلنا هي هاد البلاصه هاد لي فيلتر هذا مع الوقت كيعمر بالكالكير، كيعمر بالصرف كيطيح فيه، بزاف ديال الحوايج خاصني كل شهر شهرين نفكو.
الا فكيتوش غادي ما غاديش يبقى يتفك ليا. كنفكو كنجبدو، وراه ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غنوري لكم كيفاش تنقيو هذا الفلتر هذا. كنجبدو كنقيه، كنقلب واش كاينه طايحه شي حاجه هنايا، صافي كنرجعو لبلاصتو. كنشف البلاصه ديال الماء كنسد. الحاجه الاخرى اللي بغا نهضروا عليها هي قبل ما كنصبنو ديما كنقلبوا الجوان، يكون شي مسمار ولا شي فيس ولا شي حاجه اللي غتقطع ليا هاد الجوان هذا. واخر حاجه غنهضر عليها وهي النظافه ديال لا ماشين. من برا كنغسلوها غير بشيفونه رطبه والخل، والداخل خاصنا كل 3 شهور حتى 4 شهور كندير لها ديطاطاج. الديطاطاج كاينين دي برودوي سبيسيال اللي خاصين بهاد لا ماشين. هاد البرودوي كيكون اما ليكيد ولا كيكون بودر. كاين هاد البرودوي حتى هو نيت هو حاطه لينا ديكو هو بودر بالنسبه لي مارك ويربول وكنيش انديزيت اريستون، ولا كنخدم بالليكيد. كيفاش كنخدم بهاد البروغرام؟ كنجي كاينين دي ماشين اللي فيهم بروغرام ديال نيطواياج طومبو كنلقاو مثلا في سامسونج. كاينين ماشين اخرين ما فيهمش هذاك البروغرام. بالنسبه للناس اللي عندهم هذاك البروغرام ديال نيطواياج طومبو، شنو كنجي ندير؟ كنختار مثلا البروغرام نيطواياج طومبو، كنشد هذا البرودوي هذا، اما كنكبوه هنايا ولا كنكبوه في بلاصه تيت وكنسد لا ماشين صافي وكنخدمها، كنخليها حتى تسالي خدمه خاويه. الليكيد هو نفس الطريقه، الا ما عنديش بودر نخدم بالليكيد. الليكيد اشنو كندير؟ نسد الباب تاع لا ماشين، نخدم لا ماشين، الوقيته اللي كتبدا هي كتدخل في الماء كنكب نص قرع. بالنسبه لهاد البودر كنكبو كامل، الليكيد كنكب غير نص قرع. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش بروغرام ديال نيطواياج طومبو، اشنو كندير؟ نشعل لا ماشين، نختار اطول بروغرام مع اعلى درجه حراره. اطول بروغرام في ماشين كاملين هو كوطون، هو هذا، وكنبدل الحراره كنطلع 95 ولا 90 سا ديبون على حسب الماشين لافي اللي عندك. كنسد كنخدم لا ماشين تاعي وكنخدم. وكنتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو هذا مفيد، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تضغطوا على زر لايك وتشتركوا معنا باش تشجعونا، واي تساؤل عندكم طرحوه في كومونتير وان شاء الله راه غادي نجاوبكم. الله ولي التوفيق.